التوحيد والبراءة من أهل الشرك والجحود، وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. هو أعظم أيام السنة بركة وفضلا وأكثرها شكره سبحانه على ما أكرمكم به وأطيعوه، واعلموا أن يومكم هذا يوم مشهود في الملأ الأعلى معظم محمود، إنه يوم الحج الأكبر فيه أعلن الله تبارك وتعالى التوحيد والبراءة من أهل الشرك والجحود، وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. هو أعظم أيام السنة بركة وفضلا وأكثرها شكره سبحانه على ما أكرمكم به وأطيعوه، واعلموا أن يومكم هذا يوم مشهود في الملأ الأعلى معظم محمود، إنه يوم الحج الأكبر فيه أعلن الله تبارك وتعالى التوحيد والبراءة من أهل الشرك والجحود، وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. هو أعظم أيام السنة بركة وفضلا وأكثرها